مرحبا بكم. ما تبدوش القناة وخليكم معنا في أول حواراتنا مع الدكتورة رانيا السوفي اللي هي استشارية دولية في الرضاعة الطبيعية. مرحبا بك دكتورة. عايشك من فضلك. شنو أحوالك؟ الحمد لله لاباس. الحمد لله. دونك الموضوع نتاعنا مهم برشا ويهم برشا ناس. اليوم نحكيو على الرضاعة الطبيعية وبرشا ناس يقول لك تي باهي نعرفوا الرضاعة مهمة، أما برشا معلومات ما يعرفوهاش واللي أنت اليوم باش تفسرهم لنا. مثلا خلينا نبداو ونفسروا للناس الرضاعة الطبيعية، هل ما زالت وهل فيها حكمة كي نقولوا حولين معناها عامين الأم ترضع صغيرها؟ الرضاعة الطبيعية حاجة أساسية ولازمة في حياة كل إنسان ملي يخرج من كرش أمه. الرضاعة الطبيعية هي باش تحدد له مسار حياته، كوسوسوا الجسدي، كوسوسوا النفسي، كوسوسوا في لي ريلاسيون نتاعو. معناتها كي نقولوا جسدي معناتها في النمو نتاعو، خاطر النمو نتاعو يبدا من اول دقيقه يخرج من كرش امه. الكوليستروم ولا البي اللي تعطيه له امه هذاك باش يجي يلتبيس معناتها الجهاز الهضمي نتاعو الكله، يخليه تاثير صحيت، يخليه انسان مناعته قويه، النمو نتاعو باهي وسريع وفي نسق مناسب. الامراض تقل على الاخر بالنسبه لصغير خذا حليب امه ولا صغير ما رضعش. كي نجيو نقارنوهم نلقاو حتى كانوا يمرض بارابور للصغير الاخر، المرض اقل الوطأه نتاعو. معناتها المرضى تجي نقولوا احنا مرضى خفيفه صحيت. فما حاجه نحب نوصي عليها الامهات اللي هي معناتها دوبا ما يبداو يرضعوا ما يدخلوش في الفخ نتاع حليب الحكه، على خاطر راهو من الاول احنا الباء هو كميه صغيره ياسر. دائما نطيحوا في فخ اخر، الام عندها الباء ولا ما عندهاش؟ لا الكلنا عندنا الباء، اما تقعد تستنى شويه كنهايرين ثلاثه، خاصه اذا اللي تستنى شويه صحيت هي اللي ولده سيزاريين، على خاطر مش هي اللي ما كونتوش، اما اللي في الويد اللي ناخذوهم وقت احنا في الكلينيك هذوكم يخليوا كيما نقولوا الصدر يتعبى شويه بك السوائل هذوكم دو تال سورت الخليه نتاع الحليب ما تلقاش بلاصه تكبر فيها باش تتعبى بالحليب. لو طون اللي تفرغ كيما هو يبكي احنا نزيدو نعطيوه، خاطر الكونتيتي موجوده اما صغيره. مع كل مره انت تزيد تعطيه، مع كل مره اكل السوائل هذوكم يزيدوا ينقصوا، تزيد الخليه تاخذ بلاصتها في ثدي الام، تزيد تنتج اكثر. الرضاعه عند الطلب طلب معناها هو بكي انا نعطيه وما نستناش حتى يبكي زاد. فهمت. لهنا باش ندخلوا في الفولي النفسي. باهي خلينا قبل حتى ما نحكيو خلينا نعطيو كلكي كونساي نصائح للامهات اللي خاصه والدين جدد ولا ناوي باش يجيبوا صغير. احنا لهنا كي نعطيو الصدر للصغير قلت انت وقت اللي هو يطلب نعطيو، قد يقول لك معناتها قد ما الصغير يجبد قد ما باش يتكون لك حليب وباش يولي عندك حليب، هذا متفقين فيه. ولكن مدام عندنا برشا امهات ما يعرفوش حتى كيفاش يحطوا صغيرهم، راهو يرضعوه ما يعرفوش كيفاش يشدوه. ساعات الام تخاف حتى باش تشد صغيرها، دونك هذا كله راه يدخل في نفسيه الام اللي ممكن ياثر على نفسيه الصغير. اي هي الرضاعه هي حاجه غريزيه، اما في نفس الوقت حاجه تزيد تحلى وتتقد بالتعلم. على خاطر الام مش كيف ما بوزيسيون تراها ولا تجرب تعملها وحدها، كيف ما هي فما شكون يأطرها ولا يعاونها باش تعمل البوزيسيون صحيحه. هذاك علاش دور الاستشاريات نتاع الرضاعه توا اللي هو حاجه لازم ندعموها برشا في تونس، على خاطر الامهات مسكنات تسخيل روحها انا غريزي نعرف نرضع. اي غريزي انت ترضع اما مش تعرف ترضع، غريزي انك ترضع، اما المعرفه هذيك الديفير من ام الاخرى وسولون حتى في ظروف الام الكلها معناتها تدخل فيها ظروفها الكلها، كوسوسوا فين هي والده ولا وقتاش والده ولا هي الام المعرفه نتاعها معناتها هي من اين معناتها شنو هي كيفاش لي زانفورماسيون اللي عندها بارابور على الولاده وعلى الرضاعه وكل شيء، ولا حتى كيفاش عدت لها الحباله بكلها والولاده مدام دونك عنده تاثير الام كيفاش تعدت بالظروف هذيك وكيفاش ترضع صغيرها. باهي نقولوا احنا الام تعلمت كيفاش تشد صغيرها وترضعه، هل كل ما يبكي نعطيه والا يلزمني نخليه يرتاح شويه ومن بعد نعطيه، نخليه هيك البوز اللي ينجم يرقد فيها وقداش لازمها تكون؟ هو ذيك كل ما يبكي يعطيه احلى. ليديال انا ما نخلطوش حتى يبكي. فما حاجات اسمهم لي سيني ديفي، لي سيني ديفي معناتها فما ديناميك معناتها صحيح حركات يعملهم الصغير الامه. هذيك الحاجه اللي قلت لك راهي تبدا النفسيه من وقتها، على خاطر هذاك سي ان ليان سي اون كونيكسيون تبدا ما بين الصغير وامه. لو فات كونها هي تنجم تلاحظ على صغيرها لي سيني ديفي هذوكم هو دوبا ما هي تستجيب لهم، يتعلم الصغير اللي هو ما يستحقش انه يصيح ولا يبكي باش طلباته تلبى.
صغير دوما ما يولد ما عندوش طلبته انه يشبع، انه يدفى، انه يكون غاسوري اون سيكوريتي، اللي هو هزني معناه. صحيح، اللي هو زاد ساعات بعض الصغيرات يقول لك الغاز، ما خاطر امه ترضعه برشا ولا ما تعرفش تشد ترضعه، دونك يولي عنده غاز ويتقلق وكل شيء. هذه نحب نفسرها بالحق. اي حليب الام راهو ما ينجمش هو يكون يعمل في الغاز. هذا هو. حليب الام متكون في وسط حاجه مسكره، منين باش يدخل الغاز؟ هذه اول حاجه. الطريقه نتاع اخذ حليب الام انه يدخل الهواء مع صحيت البيبغاء، صحيت هذيك. نرجعوا للاولانيه للتأطير والمعرفه اللي هي كي تعرف اللي وقت اللي صغيرها وقت اللي يبدا يرضع منها فما صوت يخرج وهو يرضع، والا فما حليب يخرج على جناب والا حاجه كيما تعرف اللي فيها مشكله، وقتها يدخل لي الغاز، وقتها بالحق عنده غاز. فهمت. مي اذا كان هو صغير ربي عاملها باش فمه الشفايف نتاعو يدور كلهم على الحلمه، سبحان الله معناتها تلمو سي سودي بيناتهم هما زوز اللي ما يدخلش الغاز من حليب امه. الطريقه اللي خذا بها حليب امه هي اللي تاثر على الغاز، مش ماكله الام ني حتى شيء اخر، خاطر امه مشات حافيه، ني على خاطر هزوه هو عريان، وني خاطر دوشوله ولا حتى شيء. باهي لهنا مادام ندخلوا في حاجه مهمه برشا. اي باهي الصغيرات اللي الام لظروف ما تنجم تكون نفسيه، تنجم تكون الام تعبت برشا وقت الولاده ما نجمتش ترضع الصغير، لهنا كيفاش لازمنا نتصرفوا مع الصغير هذاك؟ وهل باش يصير عنده مشاكل كما قلت انت مثلا المناعه نتاعو تنقص، والا باش يكون عنده تاثير نفسي زاد انه هو ما رضعش من امه؟ باش نكونوا واضحين ساعة في الكوتي نتاع المناعه هذيك، حليب الام هو كله خلايا نتاع مناعه معناتها، هو حليب حي مش كيما حليب الحكه، حليب يشبع توكور. حليب الام حليب حي يداوي ينفع يكبر يشبع. صحيح. به دونك مناعته هذيك حاجه امر المفروغ منها. يقعد لو ديفلوبمون النفسي وكالكونيكسيون ما بين الام، لو حتى الامهات اللي رضعوا بالحكه لسبب او لاخر ونحترموهم وحتى هما نقدروهم ونقدروا الباركور نتاعهم، خاطر كل ام لي سيركونستانس اللي عطات فيهم حليب الحكه ما نحكموا على حتى حد، اما تحاول هي تخدم برشا على الكونيكسيون اللي ما بينها وما بين صغيرها، تحاول تعمل وضعيه جلد للجلد، البو بو، تحاول وقت اللي تعطيه البيبغان مش تعطيه البيبغان وهي سارحه في التلفزه ولا في التليفون، لا تعمل الكونيكسيون عين في عين، سورتو اكل عين في عين وقت الرضعه من صدر امه، تحاول هي تعوضها بالبيبرا، ما يسالش هذيك ظروفها وقتها، اما تحاول ديما تخدم على توسكي كونيكسيون ما بينها وما بينه، التواصل، على خاطر هو يبدا يكتشف في العالم الخارجي الصغير من امه، من تواصله مع امه، في عينيها، في لمستها، في جلدها، في صوتها، في الضوء اللي يشوف فيه معاها، في قربها ولا بعدها، هذوكم كلهم هما اللي يبداو يكبروا له في جهازه العصبي معناها بشويه بشويه، مش كان الكبر مش كان بالماكله معناتها. صحيح، معناتها الكبر نقول لنا النفسي زاد هو يلزم يكون ماشي مع الرضاعه بالتواصل. هكا خليه يبكي، رضعوا كيفاش اماتنا ربي يفضلهم يقولوا وكلوا وشبعوا ونظفوا وخليه. لا ما نخليوهش، سورتو 6 جمعات الاولانيين راهي حاجه عباره هذيك 3 شهور حتى مش 6 جمعات، هذيك التريمستر الرابع نتاع الحباله. فهمتك. هو صغير وقتها حتى كان يبكي، مرات يبكي راه غيان كو البلاصه اللي كانت مسكره وكالظلام اللي كان فيه وكالاحتواء اللي كان فيه، هذاك مازال يلوج عليه، مازال ما فهمش اللي هو تو خرج لبرا. يقعد ديما يسمع في صوت امه، دونك ماذا بي معناتها يقعد ديما التواصل. انت لو ليان الفيكس الوحيد نتاع البيبي كي يخرج فكت نعيط له انا الكاتريام تريمستر نتاع الجروسيس هو امه، انت الحاجه الوحيده الفيكس، الاخرين كلهم فاريابل. الام حتى كان يشوفهم مش كيف ما الكونيكسيون هذيك مع امه، سي لا فيغور داتاش امه هذيك في الكوتي النفسي. باش تتطور نقول انا الاعصاب نتاعو معناتها الجهاز العصبي نتاع الصغير، ولكن مادام زاد نمشيو الامهات اللي يمشيو الاكثر من هكا تقعد حتى بالعامين ب3 سنين، نعرف شكون حتى في 3 سنين وشويه وما زلت ترضع يعطيهم الصحه، حاجه باهيه معناها يعطيهم الصحه. مش كاين يولي فما اختلال انه صغير يولي ياسر اتاشي بامه دو فاسون معنا ما نجمش يعمل حتى شيء كان مع امه. الاتاشمون اللي ياسر بامه هذاك في ال3 سنين الاولانيين هو اللي يعطيني ان ادولت انديبوندون مستقل متوازن. هو شدد فيها برشا صحيح. بعد 3 سنين هذوكم اللي لاصقهم هو في امه، قلت لك امه سي لو روبير وحولها يدور العالم. باهي كان هو مع امه فك 3 سنين الاولانيين هذوكم وين ما حاجته بها يلقاها
الي لا معناتها في برشا وسائل معناتها كان ترضع فيه الي لا كانها معاه ديما نسطر ياسر لا بريزونس ديسبري وقت اللي تبدا مع صغيرها معناتها. اي نحكيو هنا رضاعه مدام راهو البريزونس اللي كنا حاضرين لصغارنا. فما شكون ترضع وشاده تليفون مثلا هذيك ما نحكيو على الامهات اللي تتواصل برشا ترضع معناها حاجه صحيه لا هي وصحيه لا هي واللي هو لو ليان هذاك اللي تري ديريكت بيناتهم هما زوز. ناخذ المثال نتاع اللي يفطموا فجاه مثلا اكا مر وصبر الحكايه نتاعنا في تونس. اكل الفطمين هذاك اللي الفطام الفجئي هذاك يعمل اون روبتور في البسيكولوجي نتاع الصغير يخليه بعد يولي انكسيو يعملوا لي تروبل دو كومبورتمون مع الماكله يولي ما عادش حاب ياكل والا ياكل بالزايد كي يولي ادولت. اي يعملوا لي تروبل دو كومبورتمون حتى مع العالم الخارجي يبدا مشكاك يخاف ما يقول ما عندوش ثقه في الحاجه اللي هي باش تستمر في الوقت معناتها هذاك الكل يجي ماك الفطام الفجئي مثلا. فهمتك به. اما زاد يظل ياثر على الام زاد مادام تقعد ما نعرفش انا يقعد عندها الحليب تولي هي بيدها تولي تخلي خدمتها تولي صغارها الاخرين ما نعرفش تكون عندها حياه اسريه ومهنيه معناها تقعد خاطر صغير هذاك راهو باش يكبر باش يولي يطلب اكثر حليب باش يولي فما اكثر مجهود اسكو ما ياثرش على صحتها شعرها ما يطيحش ما تضعفش يكبر ويطلب اقل حليب مش يطلب اكثر حليب يطلب اقل حليب على خاطر باش يولي ديفيرسيفي باش يولي ياكل حتى كانه ما ياكلش برشا اما عنده برشا لمج وبرشا حاجات ينقصوا على الام دي تي تي هذه حاجه ينقصوا على الام الصغير اللي يقعد ديما حاجته كان بالحليب ما ياكلش هذه حاجه مش صحيه. هذيك فما حاجات الاستشاره زاده والاكومبانيمون معناها فما طرق نعاونوا بهم الام باش كيفاش تحاول دي هكا وهكا باش يطاوعها كما نقولوا. هذيك عندها طرق نتاعها. اما نحب نقول لك اللي هو في العام الاولاني نكبروا به صغير، العام الثاني في الرضاعه نكبروا به المناعه نتاع صغير، كل مناعه اكثر منه نمو البرشا خذاه في العام نتاعو الاولاني. اما المناعه كيف ترضعوا انت في العام الثاني وقتها انت تزيد تبنينه في الاسس القويه في صحه بدنه. باهي. والام اللي ما ترضعش جمله معناتها اللي هاني قلت لك لاسباب هي تحب مثلا حتى جماليه اذا كان نحترموا قراراتها اذا كان هي حاولت وما نجمتش الله غالب ما دامها حاولت. صغيره كيفاش باش يكون خلاف المناعه اسكو مش باش يكون سوي. قلت لك قبيله سوي هو زاده ليه سوي اما يا توجور اون ديفيرونس ديما فما فرق بين هذا وهذا. هذه حاجه وتنجم الام اللي ما رضعتش بالبيبران قلت لك قبيله تعطيها اكل كونيكسيون نعيط لها انا كونيكسيون التواصل هذاك اللي كان باش تعطيه مع الثدي معناها مع الحليب تولي هي جست نقصت الاوبسيون ثدي معناتها اوبسيون جسديه نتاع صحه بدنه مي الاوبسيون الصحه النفسيه تنجم هي تواصل فيها. قلت لك تعمل وضعيه الجلد للجلد مفيده على الاخر هذيك حتى في وقت الصغار مرضى معناتها مفيده على الاخر وضعيه الجلد للجلد. تعمل التواصل بالعينين معناها هذاك راهو الحاجه المهمه اللي هو التواصل صحيتك معناها اهميه الرضاعه في التواصل مع الصغير اهميتها النفسيه والاجتماعيه في التواصل هذيك في جسده. فهمتك معناها باش نكونوا واضحين مع الامهات خاطر فما برشا امهات ما نحبش حتى ام تحس بالذنب. لا ما تحسوش بالذنب مادامكم حاولتوا ما تحسوش بالذنب. وحتى كان ما حاولتوش وفما الكونيكسيون هذيك راه باخي ما اخدموا لي ديما على الكونيكسيون اخدموا لي ديما على الكونيكسيون وبلا نختموا به السؤال اكلي كل باش يولي عندك حليب كل كسكسي والمقرونه واشرب جو هذاك كله الحليب حاجتين وضعيه امتصاص صحيحه وتحفيز مستمر هذوما هما زوز. الماكله والشراب والاتزان وكل شيء يعاونوا اما ما همش هما الاساس. فهمت. نجم ام مسكينه ما تاخذش لا اتزان لا تاكل حاجه اما التحفيز الاليتمون على دوموند معناها عند الطلب والمصه الصحيحه نتاع البيبي. فهمت. كل شيء تعدى لبس. وكيفاش الام تنجم تحفظ الحليب نتاعها تبارك الله نقولوا الام اللي عندها الحليب وتنجم تخليه معناها ديما حطوا في بالكم قاعده الاربعه انا نعرف لها 4 سوايع لبرا من الفريجيدير في حراره الغرفه معناها نجم يقعد لبرا من 4 سوايع بيان سور مسكر بالكدا كل شيء 4 سوايع في الفريجيدير اما في القاع نتاع الفريجيدير من تالي و4 شهور في الكونجيلاتور خاطر احنا الكونجيلاتور نتاعنا فيه حل سكر برشا ونكنجلوا فيه حاجات اخرين معناتها حتى جبانه عادي فوالا ماذا بينا تعمل كومبارتيمون نتاع الحليب وحده اللي ما تتحلش صحيح وديما تحط معاه اكل لي بان دو غلاس هذاك اوكا يقص الضوء ولا حاجه يقعد هذاك يسيب في البرد شوي ما يحلوش يقص الضوء ما يحلوش الفريجيدير. فهمتك. هكاك حليبها يقعد لاباس ما يتحلش. على خاطر ولا قريتها مره انه فما امهات تبارك الله اللي عندهم حليب لدرجه ينجموا يخبيوه ما شاء الله. ميرسي بوكو عايشك دكتوره رانيا السوفي استشاريه الدوليه في الرضاعه الطبيعيه.